شاهد ما الذي أصاب هذا الرجل الدين المسيحي وفي الكنيسة. ليكوا اخوتي، حتى نقول اللي إلنا واللي علينا، الإسلام إيمانه منطقي أكثر من إيماننا. لا إله إلا الله، هاي حلوة، لا إله إلا الله ومقبولة، وللعقل حلوة، وللإيمان أريح. بيجيك المسيحي بيقول لك لا إله إلا الله صح، بس الله ثلاثة. يعني بتقول له في ثلاث آلهة، بيقول لك لا، هن ثلاثة بس إله واحد. طب كيف ثلاثة وإله واحد؟ بتفوت الدنيا كلها ببعضها. والله العظيم الأمان الوحيد لنا في هذه الحياة هو كلمة لا إله إلا الله. تخيل أنه ليس لا إله إلا الله، وأن الله ليس هو الإله المتفرد في هذا الكون، وأن هناك آلهة تحكم مع الله والعياذ بالله. الله بنفسه يجيب على هذا السؤال. قال الله: ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله، إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض، سبحان الله عما يصفون. النتيجة هو حدوث اضطرابات وفوضى، وسيختل نظام هذا الكون. فالحمد لله أنه لا شريك مع الله، لا المسيح ابن مريم ولا علي بن أبي طالب ولا الحسين ولا البدوي، وأنه هو المتصرف والمتفرد في حكم هذا الكون.